قدماي تحت عدتها وزينا سبورت ربع 28 جنبوت يسعد مكتالكم بأخورة نعدم إنجليزاوين بتا بول سكول زت أمقو ساقوا كلاون التبل كسوع ويقلهم نيرو أنتون كاب كبلوام ኣብ ታሪክ ማንቸስተር ዩናይትድን መድረክ ፕሪሚየር ሊግን እቲ ዝሓመቐን ዝኸበረን ምፍራሙን ተሰይሙ እዮም እንታይ ስለ ዝረኣየቱ ሊያፈሪማቶ ተንሃግ 86 ሚሊዮን ፓውንድ እናተኸፍሎ ዋጉኡ ኢሉ ነዛ ክለብ ኣብ ሓደጋ ብዘእተዋ ጥራይ ኣቐዲሙ ካብ ስርሑ ክእለም ተገብኦ ብዝብሉ ቃላቱን ንሕመቑን ምግላጽ ኣጥቕሙ ውዒሎም እዮም ግዳ ሓቂ ኣብ ማንቸስተር ዩናይትድ ክሳብ ወርሒ ጥሪ ዝነበረ ጉዕዙኡ ገናዚብካ ክትከላኸለሉ እንተደለኻውን ባይታ ዝፈጥረልካ ይነበረን ናይ ኣንቶኒ ብቕዓት ሎሚ كل قالات بنصار كوينوس بوحدو كاتلك حتى زلا كلب ريال بيتس لعلي ودها غورو فينيسيوس جونيور بزسرعو افشوتات بزتواسو افشلمات باروند اوركروك احيغبو ايكتول دفيرا اتقاي تشيلسي زنبره جيكول اتيلوم مشت غانت اوبانص ريال بيت تكايدو مزازم غطم اوروبا كونفرنس ليج ابز برازيلاون زلو سغات غلص تحتيتو نتي ناي مانشستر يونايتد انتوني ايفرهونيم اتي اب ريال بيت زصاو زلو انتوني كفرهانغن ناي غدني كبل ازي ماليا ريال بيت مليسو ام نفسو كف صوتا اغرو ابشتو ام حوازر كبن افرق فصامي كالاي اغري نفيرونتينا ام غلاف ادنا قيد كلع مقصعت مزغيبو نكال ايتشتو زهندسن انتوني كبيت انقاق كغبرول كمس غبا نمسيات تصاوتهم ملختي احليف يركب ماليا ريال مدريد لبيسو 4 غيزي صوا تشامبيونز ليج زلعله مسانيتا انتوني اسبانياوي اتقعي اسكون نتا نويح عمتات تصاوتي ريال بيت زنبره واكيم زحلف ورح زبلا انتدا انتوني قوينا افغانتانا كنصمحو لنا كوينو انون كتحبابر دلو الله كبل كساب كن منتاي ابزود 25 عمتات قعي زلوم زخبر امنت كم زرئي زرداكا انتوني مودة تورح طرنا بزا كلب كمصن كلو امسال لا ليغا تاشعيتر تحيزي اصنيحاتهم نابشات شاي ديبا كتودن اب اوروبا ليغ زساتفا كوتا كتحزن استتصاوت ترا ببعل حمشت كخوب زغلصيوم اب كلتيو اغري فرق فصامي زوددر اب لعل فيرونتينا شوتو بزمزغبون بحفشا اب 25 صوتات مالي ازلبسو اب 14 غولات اغر حويسون زلو انتوني عتوب مكتال كدلي يبوغن تشيلسي كمجمريا ورح لكاتي تابزا كلب كسلف كاب جمر 9 شوتا تمزغيبو 4 بزقربو اب قدماي مسمرا وسانه تصاوتاي كخون بقيوم تنتانو كعس اغر اسبانيا اب بي بي سي غولن بالغو نسور بت خوتن ساي انتوني ملكيتو درو ابيتس جغناتو سيديوم ندغفتا حاغوسا مفتار حليفو بزلو مغدي ابلب دغفتا سفريوم بيت ستروكينا تازلا كتما سبيا بقل سابعريات فلت اتوم ابقل سابعر زصمدو ازناغعتي بتقماطوتا كتما زوحبون كبر عزوزيوم انتون دما ريال بيتس حاد درجان قدميت كوزدا كيلو بزلو معريومي كبر زوحبوم بيتس بمجمريا رؤسو كقنعن متئمانو كملسن حجيزاتهم ام نفس وقف صوتا سليفاتهم اتي زمرص بوتا دما صويتاتهم بعبي دما زلغستلو فقري نفسو كركب حجيزوم ام مانشستر يونايتد زنبر انتوني امنا يزحل ابيتس جن نخل سمعيتات تلابيسو كسحكن بحاغوس كنبئن ام ميدا دما لعلن تحتن كبلن يخاطريو كبل نتنساي يغلصوم قدامي تعمت انتوني ام مانشستر يونايتد كساب كندو موتي نبرتن 44 صوتات تسليفو شمونت شوتات مسلست قربا بركيتوم امزازم قدم كربو اكاب دما كافل ما تسليفوم اب سعبت عمد جن كاب 38 صوتات تسلفوم اتوم 10 شوعات تغيار بمخان حليفوم اب تاور حط الرزوت الا 2024 مو اب حنتناي بريمير ليج صوتا كوا كافل ما كسلفاي كالن زيادو كقصلاي نبرنن حغوساي نبركون كعصوناي مصوا شوهاتي ابوت ينبرن نفسي كركبن زحغوسل بوتا هاسو كبلن نيروني بزيكا كعصو مصوات قال ولا حنتي حجوز فتره لي نغر اينبرن كصلوم زجمركو جن انا زي مخاني كردا كيلم كبيد واني حليفه كبل نتي اب يونايتد زحلفو حما وانات كعلل يجمر كصيلو دما مس ودي صوت زنبركو كعصو غديفيوم اب غزا ملو معلتي مغبكي بلعكو اب كفلي تعصي زحلف كل واناتو نيروم نفتاري مزغن نتحما قوان بسدرا بيتي تدغيف حليفيوم لومي ابز هواهو يركبالو خيلوم غولن بالغو ريال بيتسنا انتوني كينيزات صوتا كتعقبي ازبل امنت يبلون مخنياتو كسفرن كلو بيتس همان قلبان نانتوني يتمص عمتا بحقفا مقصاليوم مانشستر يونايتد نواغونا ب 50 مليون يورو بريخاتو سلازلاغن عقما يكونن
ጽቡቕ ነገሩ ግን በቕዓት አንቶኒ ናብ ደረጃ ቻምፒዮንስ ሊግ በሪኹ ስለ ዘሎ ነዚ በቕዓቱ ኣብ ካልእ ክለብ ንክቕጽሎ ማዕጾ ተራሒሉ ኣሎ። ደገፍቲ ሪያል ቤትስ ማዕረቲ ንቼልሲ ረቲዖም ቀዳመይቲ ኣውሮጳዊት ዋንጫ ንምዕታር ሃረር ዝብልዎ መወዳእታ ፀወታ አንቶኒ ምዃና ፈሊጦም ንመወዳእታ ግዜ ከስተማቕርዎ ዘምሲላ ምሸት እውን ክትከውን ምስ በለ ሎም ምሸት ብርግጽ ቼልሲ ፋቮራይት ሪያል ቤትስ ግን ሰናፍ ጋንታ ኣይኮነትን ኢሎም እቲ ኣብ 50 ዓመት ሓንሳብ ዝፍጠር ዓይነት ተጻዋታይ ተባሂሉ በኣሰልጣንታ ቀዳም ምሸት ኣመዛዝም ግጥም ቻምፒዮንስ ሊግ ትጸምድ ኢንተር ሚላን ሲሞኔ ኢንዛጊስ ተገለጸ። ወዲ 17 ዓመት ስፓኛዊ ኣጥቃዒ ላሚን ያማል ኣብ ባርሴሎና ንዝመጽእ 6 ዓመታት ክሳብ 2031 ደጽምሖ ሓድሽ ውዕል ከቲሞም እቲ ካብ ኣካዳሚ ሰጊሩ ምዛሎም ዓመት 3 ወናጭ ዓቲራ ዝወድእት ባርሴሎና ፈሪሞ ዝነበረ ኮንትራት ዝመጽእ ዓመት 2026 ዘብቅዕዮም ብ2023 ገና ወዲ 15 ዓመት እንከሎ ኢን ባርሴሎና ቀዳማይ ጾወት ካይዶም በዛ ዓመት ውድድር ኣብ ሃገራን ዝስራዕ 3 ዘቤታውያን ወናጭ ንኽትወስድ ኣብ 55 ጾወታት ዝወከላ ያማል 15 ሾታት ምስ 25 ቀርባት ብምክያድ ኣብ 40 ሾታት እግሩ ዝሓወሰ ቀንዲ ኣቃላጣፍ ዓወታት ዘካትል ናይ ወይት ክለብ ኮይኑ ይርከብ ባርሴሎና ኣብ ዘውጻአቶ መግለጺ ፕሬዚደንት ጆዋን ላፖርታ ዳይሬክተር ስፖርት ዴኮ ኣብ ዝተረኸብዎ ትማል ሰሉስ ነዚ ውዕል ከቲምዎ ኣሎ ኢላ ኣብ መግለጺ እዛ ክለብ ውሕዳት ኣብ ዘለዎ ዕድመ እዮም በዚ ዘለዎ በቕዓ ዝብገሶም ንፕሮጀክት ባርሴሎና ኣብ መንስያት ተጻወቲ ኣጉሊሑ ዘርእን ድሮ ኣብ ታሪኽ ክለብ ባርሴሎና ዓብ ቦታ ዝሓዘን ተጻዋታይ ንምዃን ዝኽኣለን ክትብል ገሊጻቶም ብንኡስ ዕድሚኡ ዳርጋን ኩሉ ክብረ ወሰናት ክለቡን ሃገራዊት ጋንቱን ዝሰበረ ያማል ዝመጽእ ወርሒ ሓምለ 18 ዓመት ክመልዮም ኣብ ታሪኽ ክለብ ባርሴሎና ወዲ 17 ዓመት እናሃለወ ኣብ 100 ጸወታት ክውክላ ዝኽኣለ ቀዳማይ ተጻዋታይ እዮም ንሃገራዊት ጋንታ ስጳኛ ወዲ 16 ዓመት እናሃለወ ወኪልዋን ክሳብ ወዲ 17 ዓመት ድማ ኣብ 19 ግጥማት ክስለፈላ በቂዑን ጽዋእ ዋንጫ ኣውሮጳ 2024 ክትዓትሩን መሪሕ ተራ ነይርዎን ባርሴሎና ዝሓለፈ ሰሙን ንኮንትራት ኣሰልጣኒኣ ሃንስ ፍሊክን ብራዚላዊ ኣጥቃዕያ ራፊንሃን እውን ከም ዝሕደሰት ይፍለጥ ካብ ዓበይቲ ኣርእስታት መስርሕ ምስጋር ተጻወቲ ሎም ረቡዕ سعوداويت كلب الهلال نود 30 عمت بورتغالوي حلقة غانتا مانشستر يونايتد برونو فرنانديز نسلست عمتات 200 مليون باوند كفيلان كتتصاوتو قريباتو نزلا حتو زدليون تخوينو مانشستر يونايتد اوش 72 ساعات كفلطات مالي كم زحبرتو تغليصوم لومي انصار ايسيان اول ستارز اماليجيا محزنتاو صوتا سريعه زلا مانشستر يونايتد انت دا فرنانديز نزي هطر غنزب اتاون مركاب نابزا سعوداويت كلب كغعز وسينو 110 مليون باوند اتاو بترخبلو مسار عن محداس كتقملو مديبا كم زلا ديل ميل غليصام مانشستر سيتي نتي مانشستر يونايتد متكاتا برونو فرنانديز حصياتو كم زقنيت كغلص صنح ود 21 عمت فرنساوي اكافالي ريان شيرك نمعداق مس كلبو تزرارب كم زلا تيليغراف غليصام بحيال طببو ام اكل ميدا زللن اب اولد ترافورد ابرب فصامي اوروبا ليغ شتو زمزغبن شيركي لليون كم زوص زفلط اكوينو بزيكا كلتين كلبات مانشستر ليفربول تشيلسي ون يدليو كم زلو ايغلص توتنهام نتي كاب باير مونيخ بنصا زوور زوص زلو جرمناوي ناي مازنات كعيسي تنبر ليروي سانن مفرام تزرارب كم زلا سكاي سبورت غليصام ابزا غيزين توتنهام بريصا نسانه كتفرن تسرح زلا تركاويت كلب غلات سرايا باير مونيخ نود 26 عمج أتقعي كودي غاكبو كاب ليفربول كتمنطلو تسرح كم زلا تغليصوم أرن سلوت نزود هاغورت قاين معقاب زكالو زعر كوينو اب قدماي مسمر بخكايت توطين زلو لوطي بوتا دسن تمسيلو بمصاي يوز طراطر غاكبو نزي كاب چامبيون بوندسليغا زمصو زلو صاوعيد بخمي طمتلو اي تفلطن كوريو دامان هاست بحالت بورتغالويت معكن زينا كم زحبرتو أرسنال مسوكيل شورناوي أتقعي فيكتور جوكرس اب كتمال ليزبن بورتغال تراخيبات زراري بالا سبورتين ليزبن 59 مليون باوند ملك قواغا سلعت لكم زلاز قلص كوينو نزي 53 شوطات اب 51 قطمات مزغيبو نزع عمت زود أتقعي نمونان تشيلسون بتمساسالي ام مسرحو كم تركب يقلص موداتا توسخ زينا
ክለባት ፕሪምየር ሊግ ሒዘንኦ ብዝወደኣ ደረጃታትን ንዓመተ ውድድር ሙሉእ ዝነበረን ተረኣይነትን ዝረኸብኦ ኣታዊታት እዚ ዝስዕብ ምዃኑ ዘኣትሌቲክ ሓቢራ ሒዘንኦ ዘለዋ ደረጃታት ኣብ ፕሪምየር ሊግ ዝወድኦ ጥራይ ዘይኮነ ብዝረኸብኦ ኣታዊታት ዝሓዝኦ መስርዕ እዮም። ቀዳመይቲ ሊቨርፑል 181.5 ሚልዮን፣ ካልአይቲ ኣርሰናል 177.8 ሚልዮን ፓውንድ፣ ሳልሰይቲ ማንቸስተር ሲቲ 171.5 ሚልዮን፣ ራብዒይቲ ቸልሲ 169.5 ሚልዮን፣ ሓምሸይቲ ኒውካስል 165.8 ሚልዮን፣ ሻድሸይቲ ኣስቶን ቪላ 164.6 ሚልዮን፣ ሻብዐይቲ ኖቲንግሃም ፎረስት 157.5 ሚልዮን፣ ሻምነይቲ ብራይተን 149.6 ሚልዮን፣ ታሽዐይቲ በርማውዝ 147.6 ሚልዮን፣ ዓስረይቲ ብሬንትፎርድ 143 ሚልዮን፣ መበል 11 ክሪስታል ፓላስ 139.8 ሚልዮን፣ መበል 12 ማንቸስተር ዩናይትድ 139.5 ሚልዮን፣ መበል 13 ፉልሃም 139.3 ሚልዮን፣ መበል 14 ኤቨርተን 135.2 ሚልዮን፣ መበል 15 ዌስትሃም 134 ሚልዮን፣ መበል 16 ቶተንሃም 130.4 ሚልዮን፣ መበል 17 ወልቭስ 125.8 ሚልዮን፣ መበል 18 ሌስተር ሲቲ 119.2 ሚልዮን፣ መበል 19 ኤፕስዊች ታውን 112.9 ሚልዮን፣ መበል 20 ድማ ሳውዛምተን 110.9 ሚልዮን ፓውንድ ኣታዊታት ምርካብን ዘኣትሌቲክ ትገልጽ። ንምክትታልኩም ንመዝግን ትሕዝቶና ኣብዚ ይፍጸም። ኣብ ቀጻሊ ይራኸበና ሰሰና እዩ።